السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، اليوم سنعرف الرولي دو فاز وأهميته في شيما إلكتريك. بالنسبة للرولي دو فاز بطبيعة الحال عندنا ال L1 وال L2 وال L3. دونك هذا الفاز 1 والفاز 2 والفاز 3. وعندنا لي كونتاكت دو كوموند. دونك عندنا كونتاكت نورمالمون اوفير و كونتاكت نورمالمون فيرمي. وبطبيعة الحال هنايا عندنا كونتاكت نورمالمون اوفير و كونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك هو اللي مثلتو بهاد لو سامبول. دونك هنايا L1 L2 L3. دونك الفاز 1 وفاز 2 فاز 3. وهنايا عندنا لاليت ديال سينياليزاسيون ديال لي فاز. اون بليس عندنا لي كونتاكت ديال الكوموند. عندنا ال 15 و 16 كونتاكت نورمالمون فيرمي، و 15 و 18 كونتاكت نورمالمون اوفير. وهنايا عندنا ال 25 و 26 كونتاكت نورمالمون فيرمي، و ال 25 و 28 كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك بالنسبه لو فونكسيونمون ديال الرولي د فاز، كي كونترولي لي فاز، يعني باش يدير لنا لا بروتيكسيون كونتر المونك دو فاز. et en plus les phases inverses. Donc اللي تقلبوا لنا لي فاز دونك يعطينا لا لامب ديال الديفو. دونك بالنسبه اون فوا كي كوريكتي، يعني كي كونترولي لي فاز، اون فوا كيلقى لي فاز كوريكت دونك يعطينا كونتاكت. دونك ال 25 و 28 كيولي فيرمي، و 25 و 26 كيولي اوفير. اون فوا يكون عندنا مشكل في الفاز 1 ولا فاز 2 ولا فاز 3، ديريكتومون كتكون عندنا 25 و 26 فيرمي، 25 و 28 اوفير. دونك هنايا كتعطينا لا لامب ديال الديفو بان عندنا شي مونك دو فاز ولا السونس انفيرس ديال لي فاز. الاخوان، باش يبان لنا الاهميه ديال الرولي د فاز، غنخدموا على واحد السيركوي ديال ديماراج ديال الموتور اسينكرون تريفازي دو سونس دو روتاسيون. دونك كما كتشوفوا معايا عندي سيركوي دو بويسونس و سيركوي دو كومون. دونك بالنسبه للسيركوي دو بويسونس عندي الريزو تريفازي فاز 1 فاز 2 فاز 3 بليس النوتر ديريكتومون لو ديجونكتور ديفيرونسيي 4 فيل. ابري لو ديجونكتور موتور. بطبيعه الحال عندنا دو كونتاكتور، كونتاكتور سونس 1 و كونتاكتور سونس 2. اون بليس الموتور تريفازي. بطبيعه الحال عندنا الرولي دو فاز. دونك باش نديرو بروتيكسيون كونتر مونك دو فاز، دونك عندنا الفاز 1 والفاز 2 والفاز 3. دونك هذه بالنسبه للبارتي بويسونس ديال الرولي د فاز. بالنسبه للبارتي كوموند عندنا بالنسبه للبارتي كوموند بطبيعه الحال عندنا بارتي كوموند اون بليس لا سينياليزاسيون. دونك عندنا الديجونكتور مانوتور تيرميك دونك دو بول، اون بليس دو كونتاكت ديال البلوك اديتيف. دونك كونتاكت نورمالمون فيرمي و كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك هو هذا كما كتشوفوا معايا. اون بليس عندي لاري ديرجونس و الكونتاكت ديال الكوموند ديال الرولي د فاز. دونك اون فوا يعني ما كيكونش عندنا شي بروبليم او نيفو ديال الريزو تريفازي، دونك يعطينا كونتاكت. دونك يعطينا هذا الكونتاكت هذا باش كيدوز لا فاز ديريكتومون يعني السيركوي دو كوموند. بطبيعه الحال عندنا لي بوطون بوسوار، لي كونتاكت مانتيان دو مارش، اون بليس يعني الفروياج الكتريك. و عندنا دي بوبين كايمه كايم 2. اون بليس عندنا دي كونتاكت اوكسيليير، عندنا مارش ديال سونس 1 لي لومب ديال مارش سونس 1 و لومب ديال مارش سونس 2، وعندنا لا لومب ديال لاري، وعندنا لا لومب ديال مونك دو فاز، وعندنا لا لومب ديال ديفو تيرميك. دونك بالنسبه لو فونكسيونمون سي سامبل. دونك اون فوا الرولي د فاز كي كونترولي لي فاز ديريكتومون كيعطينا الكونتاكت رولي د فاز كيعطينا كونتاكت. دونك ديريكتومون لا فاز كتجي للسيركوي دو كوموند. دونك اون فوا ناكسيوني سونس 1 كتاكتيفا الكايمه والموتور كيكون في ليطا مارش سونس 1. اون فوا ناكسيوني لاري اكسيوني مارش ديريكتومون كتاكسيتا كايم 2 وكيعطينا ميزون مارش ديال الموتور سونس 2. دونك اون بليس عندنا السينياليزاسيون ديال مارش سونس 1، سينياليزاسيون ديال مارش سونس 2، وعندنا لاري، وعندنا المونك دو فاز. دونك بالنسبه للمونك دو فاز اون كا ديال بروبليم ديال الريزو تريفازي، دونك بالنسبه للرولي دو فاز كيقرا لنا لو ديفو. دونك كيكونترولي لي فاز الاخوان. اون فوا يلقى مشكل يعني سونس انفيرس ديال لي فاز اولا مونك دو فاز ديريكتومون كيعطينا كونتاكت
ديريكتومون لا لونغ ديال السينياليزاسيون ديال مونك دو فاز. دونك باش يبان لكم الاخوان لو سيستيم، دونك نلونسيو لا سيميلاسيون. دونك غنأكتيفي لا سيميلاسيون، activer disjoncteur différentiel 4 fils, disjoncteur moteur ou disjoncteur de pôle. Donc directement on a les phases correctes. Donc كما كتشوف معايا les phases correctes, phase 1, phase 2, phase 3 و عندنا الكونتاكت. دونك عطانا رولي phase contact directement la phase دابا كاينه في la partie commande و عندنا la lampe arrêt allumée. Donc une fois actionné marche sens 1 directement moteur mise en marche sens 1. Une fois activé l'arrêt, activer le sens 2, donc directement moteur mise en marche sens 2. Donc les lampes de la signalisation marche sens 2. بالنسبة une fois يعني طرا شي مشكل في الرولي فاز، يعني الكونترول ديال لي فاز بطبيعة الحال سونس انفيرس ولا عندنا شي مونك دو فاز ديريكتومون كيعطينا كونتاكت الموتور كيدوز ليطا لاري وكيعطينا لا لونغ مونك دو فاز. دونك كيما كتبوا معايا لا لونغ ديال مونك دو فاز. اون فوا يعني يكونوا لي فاز كوريكت، دونك كيعطينا رولي فاز كونتاكت وبطبيعة الحال كيبدا السيستيم ا زيرو. دونك مارش سونس 1 لاري مارش سونس 2. دونك هكا كيخدم الرولي فاز. وفقنا الله واياكم الى كل خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.